طبعا اني جاية لسموكر وسول بغداد مخصوص عند البوراتا ما سول بغداد، هم الوحيدين سووها بالعراق بس حتى اجربها. هاي حبت اكل سموكر لان تحب اللحم والتمن. هي ليش صادقتني؟ لان انا عظامه، واني ما صادق بس البنات العظامات مثلي. بس ناكل من سوا. مي منا سموكر، العفو، منا سموكر ومنا سول بغداد، هن مطعمين بس سوا، يعني مرتبطات سوا. كلش طيبة، بس شنو أكثر شي حبيته بيها لوز. هنا الجماعة ما حبوا اللوز، ما عجبهم. هيدا المسخن وهيدي الكبة. اتمنى من تبارك صديقتي تسامحني لان ما جيت اكل سوشي، انا ما اعرف الزمها طبعا ولا اعرف اكل، انا دائما اكله بالجطال. هيك. على من اختي هاي السوالف حبيبتي. هذا السلمون اللي يجي وياه مانجا وافوكادو. شلون راح اكله؟ هذه الباو. والله طيبة. صمونة مالتي هيك هشة خفيفة. تاكلين من اكلي. هاي مو اكلتك. اكلتي. ما تاكلين من اكلتي هم. ولا تذوقين البراكة. اللحمة الكبيرة اللي من راح اتزوج راح اضمها لرجلي. انا راح اكلها بطريقتي الخاصة. طريقة العظامة. طريقة العظامة. لا هاي تموت تموت. نهاية العالم. رهيبة. هاي أطيب شي بيهن. راح أجرب أكثر شي متحمسة أجربه، كاتلة روحي عليها. البراطة. صارت ترند آخر فترة ترى، بس أنا ما جربتها. أنا متفقة ويا البنات، قلت لكم آخر من الامتحانات نجي الصال بغداد نجرب البراطة. الله والله أطيب من البرجر العادي. ما اقدر والله بعد. انا بديت طيبة هي بس ما مو؟ كلش طيبة. مو. شو؟ العجينة مال هاي الصمونه او الخبزة مالتها مال البراته صايرة شلون مال الكاهي، تحسون دا تاكلون كاهي برجر بالكاهي او كاهي بالبرجر، ما ادري ما كلش طيب. تعبت نفسيتي من الاكل. شو نسوي غير اخر يوم مال امتحانات، تعب الامتحانات، نطلع القهر مال ذيك الايام. ناكل. تجربتي اليوم يم سول بغداد وسموكر كلش عظيمة. يابا جا مش تبوقين اكلي، اكلتي بوقيها، لا اكليها اكليها بس انا عليها. اخاف انه بغص. لا لا لازم تجون تجربون البراته يمهم. الغاية كانت براته.